مساء الخير، اهلا فيكم على بانوراما. هلا انت رزان، بقول لك رزان ولا اقول ساره؟ على طول لا هيك. رزان. رزان؟ لا لا رزان، ساره ماتت. بطلة مسلسل الثمن اللي رح يبدا عرضه على قناة MBC 1 ومنصة شاهد. انا عطيت كثير من حالي كرمال عيش ساره، ام وارمله. أرملة، ماتوا أهلها، عندها ولد مريض معه سرطان، فعاشت كثير صعوبات بحياتها. نحكي عن الشخصية، شو أخذت منك؟ شو أعطيتيها منك؟ أول شيء شو أنا أخذت منها، تعلمت كيف أكون أم، وكان تحدي لإلي أخلق علاقة مع هادي يلي بيلعب ابني بالمسلسل، ومن كتر ما حبيته بالاخر حسيت انه كانه صار عندي ولد على فكرة. حسيت كانه صرت امه كثير كثير وكثير، بعدني بحبه لهلا وما بتصور حياته رح يظهر من حياتي قد ما بحبه. كل شيء يعني تعبت كثير انا وعم صور، بس كمان ساعدتني اشفى، لانه انا كنت عم جرب اعيش ابني اللي معه cancer، انا خسرت امي بال cancer، فكانه في نقاط تشابه بينك وبينها، في كثير في كثير في الم، وكانه لاول مرة كنت لازم واجه هالالم وساعدني اشفى. ساره حتعمل شيء ما بيشبهها كرمال تعيش ابنها. بس.